السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم خاوتنا؟ ça va؟ الصحة bien؟ كيف الأحوال والأمور؟ أكدوا لنا خاوتنا على ال qualité، أي تبان شابة ما شابة، سقموها ما سقموهاش. ça va؟ الصحة لاباس؟ نقولكم مرحبا بكم عند مجوهر التجاوي لبيع وشراء الذهب الجديد والمستعمل، صياغ.com. خاوتنا partager، غمض عينيك يخلص الشهر وشارك في الطنبولة، الطنبولة الواعرة. Papillon rouge، السلام عليكم، السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ال live خفيف كالعادة، ماناش مطولين كاع، ما نطولوش عليكم، ما نطولوش عليكم. بالنا كاين واحد في كوزينة، واحد يكون جاي من الخدمة، واحد live خفيف خفيف خفيف. لكم سلعة شابة تاع تمتم، سعر l'affaire كالعادة. بارطاجيونا خوتنا بقوة، ومرحبا بكم كاع عند سعر l'affaire، مرحبا بكم كاع، شرق غرب جنوب شمال. نظن partager ان شاء الله نربح كاهنة ان شاء الله، الله تربحي ان شاء الله، الله تربحي معنا cadeau شباب عند مجوهرات جلاوي. مرحبا بك، مرحبا ومرحبا. بارطاجيونا خوتنا ال live باش تطلع بقوة. نور الدين بو الله بالراقي، السلام. زعما نربح ان شاء الله خويا، علاش زعما انت ديرها في النية والباقي على ربي سبحانه، صح ولا لا؟ نبداو على بركة الله. خوتنا عندنا باقة هادية في الشابة، في هذيك الواعرة، في ال top des tops، 5,270,000. باقة شابة، قوة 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 في الجمال. 5,270,000. خوتنا بارطاجيونا ال live باش يطلع بقوة، ونكثر لكم السلعة اللي كاينين نهار اليوم، ومرحبا بكم كاع. قلنا هذا 5,270,000 شباب، يعمر العين، حاجة solide، حاجة في ال top top. عندنا هذا جيستي كيما هو، هاوليك يدير 5,960,000. هاو كيفاش جا، كاين la différence في la teinte من الفوق، في décoré شوية، والبوا تاني تقيل عليه شوية تاني. بارطاجيونا بقوة خاوتنا، خليه يطلع ال live. Top top 5,960,000 قلنا. وعندنا هذا اللي صغير عليه شوية تاني شباب شباب بالبزاف. عندنا هذا خاوتي دي 3,380,000، شباب في الواعر هذا دي 3,380. même الخدمة ديالو solide خاوتنا، نشوفو كيفاش جاي. هاك اصبر خليها هكذا دار خير باش تكون qualité صافية من الاحسن. ياك هادي 3,380. ونقول لكم مرحبا بكم كاع عند مجوهرات جلاوي. بارطاجيونا خاوتنا ال live باش يطلع بقوة تاع القوة، ونزيدو لكم السلعة اللي كاين لنهار اليوم. فوفات دي بيهبل، هاوي يهبل يهبل موديل ما شاء الله. بس كاين اللي يحب حاجة في الكبير تاع 5 ملايين، هذاك كاين اللي يحب حاجة تاع 3,380. خدمة شابه، حاجة نقية، حاجة في style اللي يدور دوكا، ومشانا ما شاء الله. هذا ما بقاليش منه بزاف. عندنا هاوليك style شغل كيما هو يتبدل برك، هذا يدير 5,260,000، 5,260,000. هذا تاني حاجة ويعمر العين ويعمر اليد. شوف كيفاش يجي، شوف خدمة تاعو الله يبارك. شوف يسبر برك qualité تبان مليحة، ما يروحش ال live هكداك خسارة وانتوما راكم تشوفو مليح. اكدولنا برك، قلنا ال son لو تسمعو فينا مليح، وال qualité زيد شوية للصوت. هكذا خير. نور الدين خويا بارك الله فيك. وهكذا. Normalement الصوت راهو bien ولا la voix تاعي ماهيش تبان مليح. قلنا هذا 5,260,000، حاجة ما شاء الله. بارطاجيونا خاوتنا ال live بزيت لا بقوه. قواعد اللعبة باينين. الاول ان شاء الله نخدموا له سنسله فيها اسم ديالو مكتوب français ولا عربيه، والثاني حنعطوا له مناقش ولا خاتم. الا رفدوا الاسم تاعو الاول نكتبوا له اسم ديالو بال français ولا عربيه، وعندك الفائز رقم 2 نعطيو له خاتم ولا مناقش، حاجة شابه. عندنا هاد style خاوتي باش نوريكم نوضح لكم واحد الحاجة برك. هذا يدير 3,420,000، هذا رايح، هذا يتشبه لهذا. البوا الميزان ماشي كيف كيف، هذا ثقيل على هذا، هذا خفيف يطيح لكم 3,420,000. هاني خلوه يدور وحده. هذا 3,420,000. هذا موديل شباب، حاجة في ال solide، الخدمة ديالو متقونه ما شاء الله، حاجة شابه شابه بزاف. هاهي les modèles اللي كاين، هاهيك هادو حاجة في القوة، حاجة في style، في style شباب اللي راهو يدور دوك. هاهيك الاسعار ديالهم قلنا من 3,320 للفوق. هاهيك les modèles اللي كاين. بارطاجيونا ال live باش تطلع بقوة ان شاء الله نربح. ما تنساش تكتب اسمي ان شاء الله، ماريا كوكي، ان شاء الله نكتبوكم كاع ان شاء الله، هيا باش تربحوا معنا كاع. بارطاجيونا خاوتنا بقوة ال live. وعندنا هاد style ال modèle اللي ما يحبش يموت كاع. هادو خوتنا الاسعار ديالهم يديرو 3,200، 3,400، 3,800، 400. هادوما البوا ديالهم يختلف، كاين يجي بوا ثقيل، كاين يجي بوا خفيف، و les tailles، كاين فيه taille كبيرة، فيه taille صغيرة. نحبسو لكم موديل هكذا خير باش يبان يتفيكسا في الارض. هاك كيفاش يجي الموديل ديالو شباب بالبزاف. هذا موديل كل واحد يعيطو، كاين يعيطلو موديل تاع الدومينو، كاين يعيطلو، المهم حاجة في الاتقان وفي الابداع. شوف شفت الخدمة تاعو كيفاش داير. هذا فيه plusieurs prix، هذا على حساب الميزان، هو موديل واحد. عندك les tailles برك اللي يختلفوا، taille كبيرة taille صغيرة، les tailles كامل عندنا، taille من la taille صغيرة لكبيرة، كاع عندنا les tailles تاعها. بارطاجيونا خوتنا، partagez partagez ما تنساش. كالعادة ونهاية الشهر طنبوله. واش يقول لك؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. عندنا هكذا مسايس خاوتنا يديرو 800 ريال، هادو 800,000، 800,000، 13,800,000. هادو الجور اللي يجي مغلوق على الداخل، هامديك هادو 13,800,000. بارطاجيونا خاوتنا ال live، خليه يطلع بقوة، وسجل الاسم ديالك وشارك معنا في الطنبوله ان شاء الله. لا بارطاجي وخليها على ربي وخلاص. نقول لكم مرحبا بكم كاع عند مجوهرات الجداوي لبيع وشراء الذهب الجديد والمستعمل، craffaire.com. خوتنا عندنا هادو في ال promotion نقصنا لهم، هام ليك هادو راهم في ال promotion، هادو نقصنا لهم، نحسبوهم 27 و 530، نقصنا لهم بزاف في الجرام، نقصنا لهم مليح. كاينه زويجه برك، نحسبوكم 800. هذا الموديل قوة تاع القوة، هادو في l'affaire خوتي، نحسبوكم 27,540,000. اللي تجيب معاه 27,500 خسها 40,000 ما نبيعلهاش. كيما مولات 11,100,000 قالت لي يا خويا سمعتك بلي قلت لي ما تجيبش 100 ما نبيعلهاش. الا معنا في ال live ماما سمعتنا. على كل حال بارطاجيو. عندنا هكذا مستوردات بي سي l'affaire، هما ديك 5.71 تاع 4,850,000. هادو درناهم في الصفحة البارح. اللي يحب يكونفيرمي يزيد يشوفهم يدخل la page عندنا السعر ديالهم كلش. prix ديالهم راهو يدير 4850 عند مجوهرات تلاوي. شابين، حاجة تعمر العين، حاجة sophistiquée، حاجة كي تلبس باش تبان، وحاجه كي تشوفها قدامك خير من تشوفها في ال live. واللي حاجة ما تبانلوش مليح ولا يقدر يعاود يتصل بيا، يقدر يعاود تصورها bien، ما فيش اشكال كاع، نعاودو نصوروهم له، يعاود يشوفها براحتو ومرحبا به. وساعي غرام هادو 850، هادو في l'affaire خاوتنا، هادو في l'affaire. ونقول لكم مرحبا بكم كاع عند مجوهرات جلاوي. ما عليك غير تبارطاجي. وكل نهاية شهر عندنا طنبوله والهديه من ذهب. الاول قلنا نكتبوا له الاسم ديالو في سلسلة شابه، نكتبوا الاسم ديالو بالفرنسي ولا العربيه. الثاني يربح معنا مناقش ولا كاش خاتم شباب. المهم تهلاو فيه وخلاص. هذه هي وهذا هو. زيد عندنا موديل رقم 2 تاني فيهم 7.9 غرامات. هادو خاوتي تاع les boules شابين الله يبارك. هادو عندنا حتى ال collier ديالهم عريض كبير. هادو هما يديرو 6,720,000، سعر غرام 850,000، 850 الغرام ديالهم 850,000. تاعكم 6,720,000، فيهم 7.9 غرامات على 850,000. بارطاجي بقوة واربح معنا هدية شابة شابة شابة. عندنا la bague في ال Cartier فيها 6.17، هايلك 6.17، هادي في ال Cartier دي 5,250,000. هايلك la bague Cartier 6 5 و250، هذيك شابة، حاجة كيما نقولو في ال solide، اللي يحب حاجة solide. هذيك حاجة مستوردة، مستوردة بسعر l'affaire، حب يقول ثاني مستعملة، مستوردة بسعر l'affaire، حب يقول مستعملة. وكاين des modèles اللي jamais تستعملو نبيعوهم بسعر l'affaire، كي نشوف السلعة هادي على هادي يساعدونا حنا تنساعدوهم. عندنا هكذا 3,480,000 عمرك، هادو السعر ديالهم يدير 3,480,000، سعر غرام 850,000. تعجبو حاجة يقدر يدير capture، يبعث لنا، يراسلنا عبر الصفحة ونعاودو نصوروهم له. واللي ما شافش ال live يقدر يعاود يشوفو. ونقول لكم مرحبا بكم عند مجوهرات تلاوي. طنبوله كل نهاية الشهر، المحل ديال الغاية قريب من محطة البنزين. مرحبا بكم عند توفيق الجلاوي. كيتلف لك كامل المحل ديالنا قريب بال pompe à essence تاع la ville تاع الغاية، هذاك هو ال repère تاع المحل ديالنا، رانا قراب بال pompe à essence. pompe à essence عندنا وحده في la ville تاع الغاية. تتلف لك كامل، عيطنا في الرقم ديالنا نقيديو خويا. عندنا هكذا 10 ملايين مع marque في الرايكه، هاي هادي ما تجيش طويلة بزاف، هاد style ما تجيش طويلة، تجي قصيرة. هاي كيفاش تجي، هاي كيفاش تجي، هادي دير 10 ملايين، سعر غرام 850. خاوتنا بارطاجيو من ال live، 225 ماشي حاجة، 225 لحقونا حتى 300 400، ما في الحق حتى 1000. هذا يدير 10 ملايين. هاك la marque رايكا، هاي la marque ديالها. هادي ما تدخل sur internet دير la marque رايكا، تخرج لك les modèles هادوما اللي تخدمهم هاد la maison. هاذيك كل نهاية شهر قنبلة الواعرة والقاصحة. عندنا كل ما تليح بحاجة في ثقيلة، هذيك ماشي نقولو ثقيلة ثقيلة mais مليحة. هاذيك فيها 12.1 غرام، 10,290,000. هاذيك 10,290,000. هذا من style هذاك الواعر اللي style اللي ماشي ظاهر بزاف. هاد الموديل شغل تلبسو وحده تضرب مده هكذا باش تلقى موديل واحد اخر يتشبه له. هاك دير 10,290,000، سعر غرام 850,000، 850,000 طيح لك. اخي شحال بارطاجينا وما دينا والو. احمد محمد تدي ان شاء الله على حسابنا. انت بارطاجي وخليها على ربي. هاك 10,280,000. زيد عندنا la bague في الكوتشي، هاي هاي شابه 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 بزاف. هاي كوتشي تاع الكوتشي، la bague كوتشي هادي دير 3,850,000. هاي 3,850,000. 1850 الف. هاي شابه، حاجة في ال solide، حاجة تقدر تلبسها كل يوم، تقدر تلبسها في المناسبات. كل واحد واش يلبس، كاين يحب يلبس حاجة كبيرة كل يوم، كاين يحب يلبس حاجة صغيره. سمير كرامي، ال bracelet حقرونا. واش بيه bracelet خويا؟ احكي لي على ال bracelet، واش بيه؟ جيت عندي البارح وحكيت لك على ال bracelet. لا، رحت للدار عاود داروا عليك. راني هنا خويا سامي، راني هنا. هاي خام يسمعوا بلا هنا توفيق. عندنا cordon هذيك هكذا 6,630,000. هاوليك سعر الجرام 850,000. عندنا les cordons خاوتنا كاع اشكال والانواع وكاع les couleurs. هذا يطيح 6,630,000. تجي فيه motif خشين رقيق ولا يخرج فيه شباب. عندنا الموديل ماشي طويل وماشي قصير، وعندنا الطوال، عندنا القصار. برك ما نقدرش نقول لكم كلش كل يوم. قلنا لكم ندير لكم un petit live هكذا باش تبعونا. هذا مكان قلنا 6,630,000 cordon هذا. خاوتنا بارطاجيو لنا ال live بقوه، partager le maximum تاع maximum، وسجل اسمك عند طنبولة مجوهرات جليري سيرلافير.com. وعندنا هكذا في ال palmé هذيك الشابة تاع الواعرة كاع. شوف ال palmé هذيك كيفاش دايرة، الله يبارك. هي 7,130,000، 7,130. système تاع la fermeture، شوف كيفاش جاي الغلاق ديالو. سعر غرام 850,000. هاك هادي في l'importation، هاي مستوردة بسعر l'affaire. وين راح تلقاها؟ قول لي وين راح تلقاها à part عند جلاوي. قول لي وين راح تلقاها. السبت نصبح عندك باذن الله. امال، مرحبا بك اختي امال، مرحبا بكم كاع كاع، مرحبا بكم. رانا فاتحين السبت، الحد، الاثنين، ثلاثة، الأربعاء، خميس، جمعة. جمعة لا لا، جمعة راك تعرف خصنا يريح شوية. هاك اسمع، كنا معولين نفتحو لكم بالجمعة، mais الله غالب الأمور والظروف. عندنا collier هكذا في الشباب يدير 5,560,000. هذا لا تشيتشي حاجة تاع la fleur، اصبرو هكذا باش يبان مليح. عندنا هاد الموديل هذاك هكذا باش يبان لكم خير ويبان هكذا. هادي 5,560. هذاك هكذا باش يبان خير. ألف ميرو، الله يبارك عليك، الله يبارك فيك. أنا بديت ال partage مانيش حابس. هذيك هي. Oui oui. ألف ميرو، السلعة وسومة نشهد لك وجزت عليك خويا. مرحبا بك ولا الأخت، مرحبا بك، بارك الله فيك. أنا ماذا بيك يكون نهضر هكذا في ال live ولا يكونوا كيما نقولوا الزبائن ديالنا يتبعوا فينا ويهضروا كلمة الحق. كلمة الحق ماشي غير في البيع والشراء ولا كيفاش المعاملة ولا même ال qualité تاع الذهب ديالنا. Bon المعاملة تاني تلعب دور، وتاني نبيعوكم بسلعة شابة والسومة ما بروفيتيوش، خاطينا profitage. ما ربحناش هاد العام نربحو العام الجاي، مازال الدنيا ان شاء الله، ربي يطول في عمرنا ان شاء الله. حاجة قليلة ونخدم. 9,270. هايديك عندنا هادي 9,270. هايديك 9,270,000. هايديك 9,270. خوتنا ما طولناش عليكم، live خفيف برك، خفيف خفيف باش ما نكونوش ثقال عليكم. نوعدكم كل يوم ان شاء الله ندير لكم live كل يوم. Des fois نقدروا ندير لكم deux lives في نهار، ندير لكم deux lives. اسعار انا قلناهم لكم، اللي تعجبو حاجة ولا يحب يراسلنا عبر الواتساب ولا في الصفحة ولا في الفايبر في ال numéro هذا. نقول لكم مرحبا بكم عند مجوهرات الجلاوي، المحل برغايه قريب من محطة البنزين، سيغلافير.com. شعارنا لا نبروفيتيو في الناس، ما نبروفيتيوش الناس، نديو حقنا وربي يعاوننا. بارك الله فيكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام.